كنقدموها بالصحة والراحة. تنساوناش من الكومنتيرات، تعاليق محفزه. اللي كيزور القناة اول مرة يشترك في القناة ديال الاخت ديالي، شهيوات خديجة ومريم. هو قال لي نتمنىكم، قال لي تهجموا عليها، وقال لي تفاعلوا مع الفيديو وبالصحه والراحة، وقال لي رمضان كريم. وحتى هنا كيتسالى هذا الفيديو هذا، والسلام عليكم. السلام عليكم متابعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ على خير وبخير. نتمنى تكونوا في افضل الاحوال. عواشر مبروكه، رمضان كريم. نتمنىكم تكونوا على خير وبخير، والله يدخل هذا الشهر ان شاء الله بالصحة والسلامة علينا وعليكم وعلى جميع المسلمين يا ربي، برزق والتيسير ولكل واحد باش ما يتمنى يا ربي. غنشارك معكم الطريقة ديال الزميته. هي بسم الله. عندنا هنايا الشعير حبوب كما كتشوفوا. عندنا هنا 6 كيلو ديال الشعير حبوب، وعندنا هنا القمح حتى هو حبوب 4 كيلو، وعندنا هنا كيلو ديال الذرة، عندنا كيلو ديال الحمص، وكيلو ديال العدس كما كتشوفوا معنا. هنا نص كيلو ديال الصوجه، نص كيلو ديال الايلان، وكيلو ديال الزنجلان، هنا رابعه ديال نص رابعه ديال النافع حبه حلاوة، نص رابعه مخلطه. وعندنا هنا شوية ديال القرفه، قرفه عواد، قرفه عواد كما تشوفوا. هنا عندنا شوية ديال العشوب، هنا عندنا شوية الزعتر، اللويزه، هنا شوية الكروية، كل على حساب داك القياس اللي كيبغي. شكون اللي كيبغي فيها العشوب مزيان كيزيد على حساب كل واحد، وكيبقى الكمية على حساب كل واحد. وحتى اللي بغى يزيد فيها يعني حوايج مازال حوايج اخرين، كاين اللي كيزيد زريعه القرعة، كاين اللي كيزيد داك النبك، هذا الخروب. كل ما زدتو فيها يعني هذا حبوب اخرى راه مزيانه، بحال العدس الاحمر، بحال المهم حنا دايرين العدس هنايا، هذا العدس العادي، وكل واحد كيبقى يعني الاختيار ديال كل واحد شنو بغى. يعني كل هاد الحبوب راهم مزيانين، المهم مفيدين يعني للصحة. ايوا نتمنى قال لي ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، وتعجبكم ان شاء الله هاد الطريقة هذه على هادو اللي خديت انايا. يعني انا خديت يعني كتافيت غير بهذا الشيء، وكل واحد كيبقى على حساب الامكانيات ديالك. اللي بغى يدير غير نص كيلو من الحاجة، المهم على حساب الكمية ديال الواحد وصافي، وعلى حساب العائلة. ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو. وانتم مازال معنا ان شاء الله، فين ان شاء الله نحمروهم ونطحنوهم ان شاء الله، كلشي غتشوفوه معنا ان شاء الله باذن الله. تابعوا معنا. كما شفتوا معايا المشاهدين، انا غسلت الجنجلان، بيتو مغسول، وبيتو فيه هاد الثوب هذا اللي هو راه مشبك البنات، راه الجنجلان ناشف. دابا غندخلو للفران غيكمل يعني ينشف ويتحمر كما شفتوا معايا. بيتو مغسول صبح ناشف. هنا غنديرو في الفران يزيد يكمل يعني ينشف ويتحمر في نفس الوقت. عند دابا ما كايناش الشمس اللي غادي نشوف فيها، هو ناشف غير هاك بوحدو ناشف. دابا نديرو في الفران يتحمر. هانتوما معايا كما شفتوا دابا درنا هاد الذرة في اللاطه والحمص، غندخلوهم في الفران يتحمروا. هنا درت الصوجه، تشوفوا معايا الصوجه حتى هي فتحتها ونديرها حتى تحمر. هنا عندنا ايلان والعدس كتشوفوا معايا، غندخلو حتى هو يتحمر. هنا غنديرو الكعك ديالنا حتى هو يتحمر، نحمرو حتى هو في الفران، ندخلو ان شاء الله نحمروه. هانتوما معنا متابعين كما تشوفوا المشاهدين هاد الطريقة ديال الزرع ملي كنحمرو الشعير، هذا الشعير ماشي القمح، الشعير بوحدو ملي كنحمرو كنديروه في واحد الخنشه، كنكونوا يلاه سالينا باقي سخون وكنشدو. انا درت المدلك، المهم اي حاجة بحال هكايا المدلك ولا شي حاجة هكا باش تكون، كنبقاو نضربو الزرع هكا باش كيتنسف لينا، باش كيتهرس لي داك الصفر. يعني كاين اللي عنده المهراز يقول لكم في المهراز، انا ما عنديش المهراز، غندير ليها بهاد الطريقة هادي بحال هكا، كنبقى ندقو وكنحرك هكا وكنحرك حتى الخنشه، كندورها هكايا كنحرك الزرع، كنبقى نضرب كنبقى نضرب مزيان حتى كيتفتت. كنبقاو على هاد الطريقة هادي كنضربو مزيان على هاد الطريقة. هما الطريقة حتى هي راها مزيانه، حتى هي راه عملية كامل، حتى كنحسو بالزرع ديالنا كله دورناه كامل على هاد الطريقة هادي، حتى هاد الحب كتبقى لينا غير الحبة، ما كتبقاش ديك الحبة وفيها داك العود ديالها لاصق فيها بحال هكا، كتبقى غير الحبة بحال هكايا صافي على هاد الشكل صافي. وكنشدو كنسفوه، ندوزوه في الغربال ونسفوه في يعني في شي حاجة هكا باش كيحيد داك الصفر، حيت داك الصفر صعيب الا بقى فيها كيبقى هكا وسط من الدقيق، يعني صعيب. اللهم نحاولوا نحيدو داكشي من الاول، في الحب بحال هكا كتبقى غير الحبة ونسفوه مزيان نقيوه، هذيك الساعة نطحنوه عاوتاني راه كنغربلوه. يلا غتابعوا معنا، يعني مازال لنا مراحل، انتم معنا متابعين. وهنا كما كتشوفوا معنا المشاهدين، هنا جات المرحلة ديال باش نخلطوا هاد العناصر كاملة. هنا عندي الشعير، هنا عندنا الشعير، غنخويه عليهم مزيان، هادشي كلشي محمر، كلشي هادشي محمر. هنا الجنجلان، نزيدو عليهم الذرة، العدس، كلشي حمرناه، كلشي محمر. هنا إيلان، الصوجه، هادشي كلشي بعد ما حمرنا غنخلطو هادشي كله وغنديو الطاحونه ان شاء الله باذن الله. هنا عندنا الحمص، هنا عندنا النافع وشوية اللويزه، شوية ديال الزعتر، كروية كنزيدو عليهم. وهنا عندنا هنا واحد 3 دراهم ديال القرفه عواد، المهم انا درت غير شوية 3 دراهم، المهم بركة الله يجعل البركة. بهذا الشكل كنهرسوها حتى هي على هذا الشكل هكا. المهم هاد الزميته راه كتبقى على حساب كل واحد، راه مازال ديري فيها سميتها زرع الكتان، زرع الزرعه، النبات، الخروب، زرع الدلاح، راه كيديروا فيها بزاف. وانا استفدت غير بهذا الشيء الله يجعل البركة، ونتمنى تجربوها، راه كتجي شي حاجة اللي صحية زوينة هذا رمضان، نتمنىكم تجربوها وتخلوا لي الاراء ديالكم في les commentaires. هذا الفيديو غتلقاو عند الاخت ديالي في القناة ديالها، قناة شهيوات خديجة ومريم. انا درت هذا الفيديو وغنعطيها تحط القناة ديالها، جربت هذه الوصفة هذه ما حطاهاش هي معاكم، وانا درت هذا الفيديو كنصورو لك وحطيه في قناتك سميتها، شاركيها مع المتابعين ديالك، وكنتمنىكم تهجموا عليها في هذا الفيديو هذا، كنتمنىكم تهجموا عليها وتخلوا لها الاراء ديالكم، يعني ديروا like للفيديو، ضوبلوا التعاليق، وكنتمنىكم ان شاء الله تجربوها، وان شاء الله بالصحة والراحة، ورمضان كريم. ونتمنىكم ان شاء الله تصوموا بالصحة والسلامة، حنا وياكم وجميع المسلمين يا ربي، قال لي بالصحة والسلامة وبالهنا وبراحه البال، وكل ما يتمنى كل واحد ان شاء الله. وصيام مقبول ان شاء الله لينا ولكم يا ربي. نتمنىكم تجربوا هذه الوصفة، راها زوينة وصحية. هانتوما معنا غنشاركوا معكم ان شاء الله من بعد ما نطحنها ونجيبها ان شاء الله. هانتوما المتابعين بعد ما طحنت الزميته غربلناها، تبارك الله راه كتعطي الخير والبركة. هذاك المقادير اللي درنا تبارك الله، هذا راه بانيو كبير ابيض، وهذا تبارك الله ما شاء الله دوز لكم رمضان ان شاء الله وتفوتكم رمضان وبالصحه والراحة. وانتم غتتابعوا معايا، غنصاوب واحد شوية نخلطو كما شفتوا معنا دابا المتابعين. غنخلطوا شوية ديال الزميته الطريقة ديال التخلاط. عندنا هنا شوية ديال العسل، اللي عنده العسل الحر راه من الاحسن، راه كيكون شي حاجة اللي صحية 100%. واللي ما عندوش العسل الحر يدير السنيده، سنيده مع الماء سخون وزيت العود. نديرو شوية زيت العود، اللي ما عندوش زيت العود يدير الزبدة. كنكون الماء سخون وغردوه فوق البوطه يسخن شوية هادشي كامل. الزميته ديالنا وجدناها كتجي على هذا الشكل هذا، كنقدموها بالصحة والراحة. تنساوناش من الكومونتيرات، تعاليق محفزه. اللي كيزور القناة اول مرة يشترك في القناة ديال الاخت ديالي شهيوات خديجة ومريم. هو قال لي نتمنىكم، قال لي تهجموا عليها وقال لي تفاعلوا مع الفيديو وبالصحه والراحة، وقال لي رمضان كريم. وحتى هنا كيتسالى هذا الفيديو هذا، والسلام عليكم.